السلام عليكم. اليوم غادي نهضروا على لاكتيف ديريكتوري. غادي نانستاليو لاكتيف ديريكتوري. كنا في الاول درنا لانستالاسيون ديال ويندوز سيرفر، كشفنا الجيستيونير، درنا الكونفيغوراسيون الاولى، دخلنا لو نون ديال لو نون ديال لورديناتور، لادريس اي بي ديالو. دابا غادي نشوفو لانستالاسيون ديال لاكتيف ديريكتوري. نرجعو للطابلو دابور. ديما نخدمو في الجيستيونير دو سيرفر، ajouter des fonctionnalités et من بعد نديرو هنا suivant. المهم نلقى البريزونطاسيون ديالشي، لاسيستون داكشي ديال لاجو ديالو suivant. installation d'addition fonctionnalité suivant. la sélection du serveur، نختار السيرفر ديالنا اللي هو فورماسيون. هنا كيطلع لي زانفورماسيون ديال الفورماسيون، ادريس اي بي، سيستيم ديكسبلوطاسيون خدامين به. ابخي رول دو سيرفر، هنا غادي نحتاجو لاكتيف ديريكتوري اللي هو سيرفيس ادي تي اس اكتيف ديريكتوري. نديرو ريستريكسيوني اجوت هاد لي فونكسيوناليتي كاملين وي و انستاليو سيرفر دي ان اس. اللي ما انستاليتيهمش بجوج خطرات، الا درتي لاكتيف ديريكتوري بوحدو غادي يخرج لك ايرور، يبقى لك ماشي خصك تانستالي دي ان اس عادي تحل. دونك سي ميو تانستاليهم بجوج في دقة واحدة. شوفو شويه غير معطل عندي داكشي حيت خدامه بفيرتيال ماشين، راكم عارفين فيرتيال ماشين. يلا ابخي هنا ما سيليكسيوني والو ديال لي فونكسيوناليتي، داكشي نخليه اوتوماتيك. suivant les notes, les informations suivant suivant et installer. هنا في الانستالاسيون الا كان شي مشكل غادي يطلع لك ايرور بالاحمر، غتفكر شنو المشكل شنو هو وتحاول تحل. حنا نيت نشوفو الا طلع لينا شي مشكل ولا شي حاجه. المهم هنا ندير ديماراج ديال الانستالاسيون. كي افيك الريجيم ديال لي زوتي وديال لي فونكسيوناليتي اللي غيتانستالاو. هنا اوتي دادمينستراسيون سيرفر ديستون، اوتي ادي تي اس، سيرفر دي ان اس، سيرفيس ادي تي اس. هاديك خاصك تانستالاي. نغير ديماراج ابخي نشوف. غادي نوقف الفيديو دابا لما نسال الانستالاسيون نديرو، ولا الا وقع شي ايرور نابيسي. صافي هاو دابا ساهل الانستالاسيون. دير لي انستالاسيون دو فونكسيوناليتي، كونفيغوراسيون ريكويس، انستالاسيون ريوسي سيغ فورماسيون. دابا الانستالاسيون كملها كنديرو سالم. من بعد كتسالي كدير فيرمي كيخرج لك هنا واحد التريونغل صفر نوتيفيكاسيون. يقول خاصك تكونفيغيري، كدير لانستالاسيون ديال لاكتيف ديالك خاصك تكونفيغيري، تدخلي الدومين. هاهي كتكليكي على promouvoir ce serveur en contrôleur de domaine. هنا كدير ajouter un contrôleur de domaine à un domaine existant. بعدنا ajouter un nouveau domaine à un forêt existant. حنا نديرو ajouter une nouvelle forêt حيت غادي نكريو دومين جديد. هاد الاولى كنديروها ان كونترولور دو دومين ان دومين اكزيستون. الا كان ديجا عندنا واحد الدومين وبغينا اجوتيو دومين، اجوتيو ليه دومين اخر. الثانيه الا بغينا ندخلو واحد الدومين ندخلو في الدومين ديالنا، ندخلو لي بي سي كليون داكشي ندخلو من الدومين ديالنا. الثالثه اللي كان عندنا دومين جديد، حنا الدومين نديرو فورماسيون بوان ام ا. فورماسيون بوان ام ا حيت هذا لو نون ديال الدومين. لو سويفون هنا كنديرو لا كونفيغوراسيون باش ولا عندنا لاكسي لهاد السيرفر ا ديستونس ولا مع دي بي سي كليون. وهادي عطيتو نسيتو عطيتو الرام، عطيتو 2 جيجا. 2 جيجا ماشي كافي، خصني ندير ليه 4.
هنا عندنا لي زانفورماسيون عاديين. ديما ملي كيبقى يتحرك هاد الخط هنايا كيبقى يدور، دونك راه باقي مسالش الكونفيغوراسيون ديالو غادي يسالي على خاطر باش متبلوكاش. اغلبية اللي يخدم بهذا يخدم به فيرتيال ماشين، دونك يكون شوية تصبر وصافي. ابخي هنا غندخلو واحد ندخلو مود باس. من الاحسن يكون مود باس بحال ديال لادمينستراسيون باش متنساش ليه، ولا اللي كنت تنسى تقيدو في ورقة ولا مود باس ديالك نتا اللي بغيتي. نسويفون. نسويفون. هذا لو نونك كيتعطى اوتوماتيكمون، دونك مخاصكش تشونجي فيه. فيه عطاني فورماسيون زيرو كتعطى اوتوماتيك. ابخي شوفو هادشي كامل خليه هو. ما كيعطيني الريزومي ديال كاع لي زيطاب لي درت فيه. اكزاميني لي زوبسيون سويفون. غادي يدير لا فيريفيكاسيون دي كونديسيون، يشوف واش كونترولور دو دومين واش كلشي مزيان فيه. صافي الا كان كلشي مزيان، الا كان شي ايرور غادي يطلع لك هنا في هنا فواغ الريزلتا داكشي. ان كانت ايرور غتطلع لك انستالي، غتولي ماكتيفي هنا كليكي هنا غتبدا الانستالاسيون ديالها. دابا هو كما قليتو الفيريفيكاسيون راه كويس مزيانين كلشي مزيان، هي اكتيفا ديال انستالي. ملي انستال حتى هي كتاخد واحد الوقت، مثلا الديماراج حتى هي نفسها يبدا الانستالاسيون. الا كان شي مشكل غادي يطلع لك هنايا يقول شنو الايرور اللي كاين، وغالبا اللي كان الانستالاسيون دازت مزيانه وكلشي مكيطلع لك حتى شي ايرور. هي هنايا يبدا ليا كرياسيون كور دو لا بارتيسيون، يبدا سي كونفيغوراسيون دي سي فورماسيون، نبدا في الانستالاسيون ديفيني لا استراتيجي، نبدا في الانستالاسيون. صافي من بعد من تساليو من يسالي الانستالاسيون ديالو غيطلع ليكم هادي قالك فو غادي اتر ديكونيكتي، يعني غادي ديكونيكتا من هاد لا سيسيون ويرجع يحلها. صافي هو يدير الديماراج ديالو. هو غادي الديماراج دابا. هو دابا دار الديماراج ديالو. نديرو شي من كرينا الدومين، عطينا الاكتيف ديريكتوري كونترول الدومين، طلع لينا فورماسيون زيرو سلاش ادمينستراتور. دونك صافي راه دخل الدومين، كرينا دومين جديد. ندخل المود باس ديالنا، اكسيدير البارامتر. دونك دابا اي بيسي كاين تقدر تدخلو اي بيسي داخل في الريزو، كتقدر تدخلو في الريزو تدخلو في الدومين مع السيرفر. دونك وليتي اي دوسي حطيتيه في السيرفر تبارطاجيه مع داك البيسي ولا عنده لاكسي ا ديستونس. طيب الانفورماسيون ديالو خليو دابا تيسالي على خاطر خاصو يطلع لكم هنايا، يطلع لكم هنا ا دي دي اس هنايا. صافي وصل يطلع لينا هنا اكتيف ديريكتوري، نكليكي ليه غيطلع لي السيرفر اللي فيه اللي داخل فيه هو فورماسيون لادريس اي بي ديالو داكشي. من هنا دابا نقدر ندخل ايتيزاتور، كليكي ل3 غادي نوريكم هاد الطلاسه هنا ايتيزاتور في اورديناتور، كليكي ليه. هنا كاين عندنا دي ان اس وداكشي هنايا. دونك هما هنايا السيرفر فورماسيون بوان ا راه كاملين فيه.
هاد البيلتان كمبيوتر اي بي سي دخلتيه اي بي سي كونيكتيتيه مع السيرفر هذا راه خاصو يطلع هنايا لي كونترولور دو دومين اللي مربوطين عندنا هنا الفورماسيون اللي هو الرئيسي، عندنا اليوزرز، administrateur contrôleur invité اي utilisateur غتاجوتيه هنايا، اي واحد اجوتيتيه هنا يولي عنده الحق يتكونيكتا للسيرفر. وهما هادشي كامل غادي نوريه لكم في الفيديوهات الجايين. هنا عندنا الدي ان اس انستالاسيون، كلشي داز مزيان في الانستالاسيون. صافي الفيديو الجاي غادي نوريكم كيفاش نانستاليو ان كونترولور دو دومين سكوندير، غيكون تا هو فيه دي رول وداكشي، غيكون كونيكتي مع السيرفر هذا نيت، ومن بعد موراه غنديرو الترانسفير دي رول دو اف اس ام او. والله يعاونكم والسلام عليكم.